تسمع تقول له دير فيديو ما يديرش. سمعت؟ اي إيه. يصوروا في les vidéos غير pour rien و ça y est. انا عطني les vidéos تاعي كاملة ما يسلكلوا في اليوتيوب والفيسبوك. عياش تجيك. في الفيسبوك ما داخلش باسمي، في اليوتيوب داخل باسمي. في اليوتيوب نقول لك واش تكتب عياشي وما يخرجوا، ولا يكتب الشحنة يخرجوا كاع تاع الجماعة. وفي الجوجل ما كانش. في اليوتيوب، في الجوجل فيديو، دير la recherche في جوجل فيديو يخرجوا لك كاع. جوجل هذيك تجيك من فوق web vidéo image، دير vidéo، cliquer على فيديو ومن بعد اكتب. هكا في بري يحفظ ودور في يا اخي والله يضلوا غير يصوروا ومن بعد يمحيهم. انا كون جا عندي portable شباب ياه ندير به الرالي، انا ندير به الرالي. يقول له صور فيديو قاعد يتمص. واش من فايده نتاع فيديو كي تصوروا ومن بعد تدوروا تمحي؟ ما عندها حتى فايده. بصح كي تطلقوا انت في الاخر قادر على 10 سنين تصيبو مازال كاين ولا ما كاين؟ تصيبو مازال. ايه انت في ال portable ديما تكره منه يتفورماطا ما على باليش انا. بصح كي تطلقوا في الاخر انت قادر من بعد تعاود ت récupérer وديرو في ال portable كي تواحش كي تحب تشوف. مركب التاريخي ولاية تاع الثورة، الولاية الخامسة. ولا لا يأذن الظهر، الظهر راه يأذن. أنا راني واضي، أنا على بالي شو كاين ما توجنا بارد بارد بصح الغلبة أنا ما كانش يدوشنا normal. لا تعرف ما موج jour de travail ما يسخنوش بصح normal فيه الماء. هادو حكمتهم. بيعت كيما ولادي. واش راكم ديروا هنا؟ ديروا في الطوايش. قلت لكم انت البوليسي واش راك دير تما؟ OK لا لا وين؟ عليها يعني لا هذاك الشيبي فاهم تما. حبيبي يا ماشي. جبانه هذه الامن الحضاري. ها هو بالها ما كانش هنا كاش مسجد ندخلو نصليو فيها زوج ركعات. بوه ربعة خوتان. أول الجامع تاع لاله ستية. وي واش كاين؟ السلام عليكم. اخويا قال لك بنت الشيخ عبد القادر الجيلاني زعما كاينه منها، الله اعلم. يا ودي دروك نخاف نخيبكم نصوركم ومن بعد ما يخرجوش مليح. انت ال portable تاعك ما يصورش مليح.